السلام عليكم، سعيدة بلقياكم من جديد في فيديو جديد ان شاء الله. هذا الفيديو هذا درت انايا غير باش تشوفوا معايا هاد البريوش اللي لقى اقبال كبير عند الزبناء ديالنا في المحل. مرحبا بكم نتوما الا بغيتوا شي حاجة، شي طلبية، فمرحبا بكم. غادي نشارك معكم ان شاء الله هاد الوصفة هذه، فيديو جديد. الا خليتوه في التعاليق انكم بغيتوها غادي نحط لكم الفيديو ديالها. بريوش كيجي خفيف ولذيذ وكيحماقوا عليه لا كبار ولا صغار، كيجي تبارك الله ما شاء الله خفيف مفشفش. كنديروا التزيين ديالو وكيجي ما شاء الله. كنتو اول مرة كتزوروا القناة ما تنسونيش من البصمة، الدعم ديالكم بالاشتراك مع تفعيل الجرس باش هكا توصلوا بكل جديد. وما تنسوش تخلوا ليا في التعاليق اللي بغيتوا هذا البريوش هذا، نخلي لكم الفيديو ديالو مفصل كامل المقادير والطريقة ديال التحضير. ومرحبا بالجميع.